شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أيها الصائمون، ها قد مضى أكثر شهركم وبقي منه أعظم أيامه ولياليه، بقي منه بقية، وأي بقية؟ إنها العشر الأواخر من رمضان، العشر التي ذكر بعض أهل التفسير أن الله أقسم بها في قوله والفجر وليال عشر، أيام عظيمة كان صلى الله عليه وسلم يستقبلها أعظم استقبال. تقول عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر جد وشد مئزره وأيقظ أهله وأحيا ليله. كان صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر اعتكف في مسجده حتى تنتهي هذه العشر، وذلك لأنها أيام فاضلة وليال مباركة، لو لم يكن فيها من البركة إلا أن فيها ليلة القدر التي قال الله جل وعلا عنها: إنا أنزلناه في ليلة القدر، أي القرآن. ليلة القدر ليلة عظيم قدرها وشأنها، ليلة يقدر فيها الله جل وعلا آجالا وأقدارا لسنة كاملة. ليلة القدر للعمل فيها قدر وشأن عظيم، خير من 1000 شهر، خير من 83 سنة وبضعة أشهر، خيرا منها كلها. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. متى ستكون ليلة القدر؟ قطعا ستكون في العشر الأواخر من رمضان. في أي ليلة تكون؟ هذا هو ميدان يتنافس فيه المتنافسون، خفي شأنها وتحديدها وتقدير وقتها، ولكننا على يقين أنها في هذه الأيام العشر، فأروا الله من أنفسكم خيرا. إنه من قام مع الإمام في صلاة التراويح والقيام، من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. ما هو العمل الذي تعمله في هذه الليالي؟ عليك بالقيام، فإنه قد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. نسأل الله أن يجعلنا من أولئك. يشرع لك أن تقرأ فيها القرآن، لأنه صلى الله عليه وسلم كان حين يدارسه جبريل القرآن في كل ليلة وهو يتلو صلى الله عليه وسلم القرآن. يشرع لك في هذه الليالي المباركة الإكثار من الدعاء. لما سألت عائشة رضي الله عنها، سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن علمت أي ليلة هي ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. فأكثروا من هذا الدعاء، واسألوا الله جل وعلا القبول، وثقوا بأن الله جل وعلا لا يضيع عمل عامل. أسأل الله أن يقبلنا وإياكم. نعم، قد تظهر لك بعض علاماتها وأماراتها، قد ترى في المنام، وكلها أدلة ظنية. يقول صلى الله عليه وسلم: أرى رؤاكم قد تواطأت فالتمسوها في السبع البواقي، أو قال في السبع الأواخر، أي من رمضان. إن ليلة القدر على الصحيح من أقوال أهل العلم تتنقل في ليالي العشر الأواخر من رمضان، فاستغلوا هذه العشر جميعها، ولا تتعلقوا بدلائل ظنية، وعندكم الدليل القطعي أنها في العشر، فاجتهدوا في الليالي كلها. أسأل الله لنا ولكم التوفيق، والحمد لله رب العالمين.